صباح الخير لكم البنات، كي راكم دايرين؟ j'espère تكونوا مليح بخير وعلى خير. انا ça va الحمد لله. مرحبا بكم في nouvelle vidéo. Alors الفيديو تاع اليوم البنات راني en retard هذا العام parce que من داري chaque année نوجد صوالح تاع وليد تاع القرايه toujours au mois de juillet كي يعطوا la liste، كي يدو vacances يعطوا la liste، نشري لها كلشي. وهذا العام راني en retard. Voilà, راني en retard parce que رحت vacances، رحت عند غسات ليلي، وكي جيت كنت نعاون في حبيبتي واختي وصاحبتي في الصورة تاع الرحله. درت une vidéo كنا نغسلو في les tapis, tout ça. هذه صاحبتي، ماشي صاحبتي، هذه اختي اللي يعرفوني هنايا. 15 عام تاع صحبه، ça fait 15 حنا صحابات، jamais سمعت منها حاجه، jamais سمعت مني حاجه. زعما نروندي لها les services، تروندي لي les services، jamais لا تحاسبنا تاع انا درت اكثر منك ولا درتي اكثر مني. Voilà، هذه زعما الرحلة تاعها vraiment اثرت فيا بزاف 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 بزاف. هي راحت لو البارح، vraiment j'étais pas du tout bien، كنت غير نبكي، j'étais pas du tout bien، كان moral zéro zéro zéro. زعما هذه كيما نقولوا ماشي صاحبه، كيما par exemple كي نروح نقعد عندها تخلي متى تاع الدار، تروح تخلي لي دارها، ولا هي تاني تجي عندي خلي لها الدار. المهم راحت رحلت، ان شاء الله راحت شوية بعيده، ان شاء الله نطلب لها التوفيق ونطلب ان شاء الله من ربي كاع اللي راهي تتمناه، ان شاء الله ربي يوفقها فيه، يوفقها زعما في les projets اللي دايرتهم، في المشاريع اللي دايرتهم. ان شاء الله نتمنى لك، راك تشوفي فيا، نتمنى لك vraiment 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 ربي يوفقك وكاع اللي راكي متمنياتها ربي يحققه لك. Voilà, mais je trouve pas les mots، كيما ما لقيتش الكلمات اللي نقولهم، vraiment je trouve pas les mots. هذه حبيبه مش اخت، ماشي صاحبه، ما نقولش صاحبه، نقول اخت. Voilà، توقفت في فوتت معايا ملي كنا صغار، ملي كنت عندي 22 ans، donc عندي 38، وحنا صحابات، وهي كيف كيف، هي presque à mon âge، صغيرة عليا قريب عام. Voilà، هذه هي، هذا هو سبب غيابي. كنت معاها وكاع وبغيت نبروفيتي ال maximum ال maximum maximum. هي مت وحدها هنايا معايا في la région توالى قبل ما ترحل عليها ما كنت ندير لا فيديو لا والو. هذا هو سبب غيابي parce que رسلتوا لي بزاف في الانستغرام وكاع. هذا هو وجدي شغل راني محطمه. وكنت تشوفوا نور، هي صاحبتي، jamais شفتوها parce que ما تبغيش نبينها في اليوتيوب. كنت تشوفوا نور حزنت عليها اكثر مني، غير تبكي غير تبكي. ولدي تاني parce que ولدي شغل c'est sa deuxième maman، tata صابره. كي نهار اللي ولدت بوالد هي دخلت معايا ال bloc وهي اللي مقصت الحبل السري زعما. Voilà، c'est عندها بلاصة spéciale. Voilà، نوجه لها رسالة ونقول لها اختي ربي يوفقك ان شاء الله وينجح لك وليداتك، وان شاء الله توصلي كاع اللي راكي متمنياتها ان شاء الله. قولوا امين يا بنات. Voilà، هذه هي اليوم، هذه هي البنات. واليوم غادي من بعد نروح نشري كما قلت لكم صوالح الدخلة تاع ولدي وكاع، وراني نديكم معايا ان شاء الله. ابقوا معايا، غادي نروح مع نور ان شاء الله ترافقني باش نتشاوروا كاع. هذه هي البنات. نشوفوا انت بغا هذه orange كيما هذه، لا كلشي pas cher. Voilà، ardoise scolaire دير 4 اورو مع هكا واحد البوله. C'est عندهم كلشي، les ciseaux يديرو 1 euro 50. Voilà، تاع les trousses pour les filles. انا جاد مازالت. Voilà les trousses. Tu veux pas une trousse comme ça, Walid? Non. Non. C'est pour bébé هو. عندكم بغاو في ال gris وال bleu. هاهما simple. Voilà. خصنا تاني ardoise هادي. تاع crayon. Oui, avec réservoir. شوفوا لك كاين واحد اخرين هنا. كما قلت لكم بنات ستوكوماني راه فيه كلشي رخيص، les affaires scolaires كلشي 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 رخيص. L'école كيما 5, c'est ça. Oui, 5 tu veux. وراه ها voilà l'école. شحال دير la colle هادي؟ Non, c'est pas ça. هو le prix تاعها. U, c'est colle. Oui. C'est ça, je crois. 3,37€. De toute façon, il n'y a que les prix. Me disent 1 euro, impossible. Voilà les gommes. Le size. سايد ديك واحد كيما عندها الستيليات وكاع غير زيادة للقرايه. Voilà البنات، لكم بغيتو تشوفوا غير روحوا نشوف عندكم pour les filles, c'est bien. نجاد ان شاء الله. Ça, c'est pour qui ça? Pour personne, c'est pour les filles ça. Ah, بزاف. Voilà البنات، نروح هنا نوريهم معاكم. Après sinon كاين des trucs de décoration، هي كاين صوالح شابين تاع décoration. جاد راهي مشنفه، قالت لك في لا تدوك شي بنتي جوي شي تخوها، هي ماشي كاع راهي مشنفه. Voilà soit تاع décoration بنات، عندهم vraiment صوالح شابين. Attention، جر ال chariot هادي، جر ولدي. Franchement عندهم صوالح معانا في داري كيما هكا le style، صوالح شابين كيما هادو سابين باه نحط فيهم هكا صوالح. شوف، خصني كيما هكا كبار نحط فيهم séchoir، sèche-cheveux و lisseur وكاع. هادو تاع les clés عند الباب، le porte-manteau. واش من les clés نشكل porte-manteau هذا. Voilà، vraiment عندهم صوالح vraiment شابين البنات. شوفوا تاع décor et tout ça، vraiment les autres. نروح من هادو ال tapis شباب البنات. ال tapis هذاك شباب، شحال يدير؟ حيو le prix وراه c'est ça بصح كاش وراه le prix. Voilà، دوك نعاود نوريكم. Voilà البنات، هنا جينا ل Marc Avenue باش نشري القاس. هاي شريت لها كاع الصوالح. واه Attendez، قوديها جيان، جيان راهي معانا. ايا وليد راه الغاشي البنات، ما تامنوش هاكا كاع بدا يجيو يدخلوا. وليد شنو الدخله؟ Voilà، كما قلت لكم دوك نشري لها les baskets والقاش تاع الدخلة وكاع. عندها نشوف نايك ومن بعد نروح لقيت عند نايك صحة ولا ما لقيتش. Oui باه شوف عند اديداس داخل في المكتب. راكم على الغريه هنا وكاع، ما نبغيش ندور بزاف les magasins. Mais laisse la voiture، elle roule derrière moi. Voilà، دوك ندخل البنات ونوريكم. شوفوا البنات، عجبو هادو كيقول 47 شابين، سيدي فيهم فما لقيتش la taille جاتك سيدي نبغاهم والله. هادو لا عجبو هادو، sont belles non جيان؟ في خطر. Moi j'ai pied, hein. Pied. Ça te va؟ Ouais. Parce que si t'as mal après, je me fâche. Hein. Voilà. Voilà البنات، جيت عند اديداس. ها بنات، عبالكم ولدي راه مهبلني على هادو les maillots تاع ال foot، راه مهبلني هادو، راه مهبلني هادو كيما هكا. دوك في الدخلة ولي يدخل يقرا لي بالمايو، ما كيدخل يقرا بقش باب خير، راه مهبلني. تعلم لي هاد القش تاع المايو تاع ال foot هو احسنت. دوك شوف شا عندهم هنا ونشوف. والله ما بغيتش، بغيت نشري jogging هكا ولا c'est plus beau les survêts ولا خير les maillots foot. دوك نعاود نوريلكم البنات. Voilà البنات، تاع كيما تاع جات، هاي جات شريتها les baskets هادو كيما هكا يديروا 21. ما كنت دايرة نشريها بصح غارت بخوها، راه غير تبكي هاي. واه حتى دروك تضحك مش عارفه. Voilà. Voilà البنات، شريت لها هذا. donc بغيت ندخل لكم les prix هكا jogging وهذا راني في la caisse. ونور شريت له مايو، خبرني بهذوك الشراميط هذا الشراميط نحيو واش ندير والله يحسب الناس. Venir avec moi. ياك شداها معاه باش يفيجنها باش تشري له. Venir avec moi، قلت له واه راه معاه. قال لي lui il est beau. على هذا؟ هذا وتاع جوفنتوس. Et lui il est beau. Je prends lequel؟ جمال انا قلت له ندير لك هذا، قال لي لا انت استحفظ عليك. Non, c'est pas ça. نسيت ديالك هذاك. انا عندي الدراهم. هي درك خاص خد خد ديال الزاج. Comment j'ai pris ça pour mon bébé. البنات دوك نعاود. شوفي كتضحك شوفي. Voilà البنات، كيما قلت لكم همله هذه الغدوه البنات ماشي بس دخلت حشيه تعرفوا عايه. Voilà bon، ها voilà هذا le bas تاع jogging، ها voilà شباب، شتله في الاحمر. Voilà هذا شريته له 28 اورو اديداس. مع هذا تيشيرت، هذا شريته له 17 اورو. Voilà le t-shirt اديداس. وهادو les maillots اللي ربي حصلني فيهم، هذا شريته لها جيهان 30 اورو. وشريت هادو les baskets 47 euros. Voilà، وحاشاكم les chaussettes زعما على حسابهم Nike. Voilà البنات، هادو هما الصوالح. دوك نوري لك وجيب ال cartable تشوف. Voilà البنات، كيما قلت لكم وشريت لها هاد ال cartable تاع Paris Saint-Germain. Voilà، تا وجدت له كلشي الداخل، قلعت كاع الصوالح اللي شريتهم له من l'emballage، درتهم له، ماشي درتهم له في les trousses وكاع. Voilà، نقول لكم الداخل. Voilà، papier mouchoir، tout ça، كلشي دخل، كلشي وجدته. Voilà la trousse، قلعت من l'emballage، درت له كلشي في les trousses. Voilà، وجدت له كلشي. هذه ان شاء الله، وان شاء الله نتمنى دخول مدرسي موفق ل tout le monde ان شاء الله، ان شاء الله et bonne rentrée de scolaire ان شاء الله. كاع ولادكم ربي ينجحهم، لا كان في البلاد ولا هنا. هذه هي البنات، c'est bon، ما نزيدش نطول عليكم بزاف. ها oui، ما نزيدش نطول عليكم بزاف. نقول لكم وصلنا لنهاية الفيديو، ان شاء الله تكون عجبتكم، ونقول لكم à la prochaine vidéo، ونخليكم انستغرام وفيسبوك كما العاده، نقول لكم abonnez فيه وتهلاو في رواحكم، وان شاء الله je vais essayer هاد الخطرة ما نطولش عليكم. Bisous.